هاي، كيفكن؟ بتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. اليوم جاي بقراءة عاطفية لبرج الثور، رح أحاول أحكي فيها عن الأحوال العاطفية لإلك ولا الحبيب كذلك. رح أتحدث كذلك عن العزاب. هذه القراءة تنطبق على البرج الشمسي القمري الطالع، وفي إمكانية أن تكون قراءة عكسية. okay، بداية يا برج الثور عم شوف طاقتك كأنه عم تراقب الشريك إلك مدة وانت يعني لحالك، يعني كأنه عم تلملم جراح نفسك أو عايش لحالك، okay، أو عم ترمم حياتك. وعم شوفك في طاقة مراقبة للشريك، عم تراقبه للشريك وفي حنين لهذا الإنسان. عم شوفك عم تحن إنه تكون معه أو يعني تكملوا حياتكم مع بعض، لأنه كأنه عم تتذكر أيام حلوة كانت مع بعض، أو في ذكريات جميلة مع الشريك. في حب كبير عم يجي مع بينك وبين هذا الإنسان. okay، عم شوف في طاقة مراقبة وطاقة حنين للماضي وللشريك. كذلك عم شوف هذا الإنسان، ممكن هذا الإنسان يكون شخص له منصب كتير عالي وشخص ناجح ماديا، ممكن يكون برج الجدي، وكذلك ممكن يكون من أبراج ترابية. عم شوفوا لهذا الشخص ناجح ماديا وعنده مرتبة عليا بالدولة، إذا كان بيشتغل بالدولة. إذا ما كان بيشتغل بالدولة فأنا عم شوفه حدا بيشتغل بكل ما يخصه بالتجارة وبالأموال وكذا هيك يعني. عم شوفك كذلك ممكن عم تجمعك علاقة كتير وطيدة مع هذا الإنسان. للبعض منكم، بقول للبعض، ممكن تكون علاقة جنسية أو علاقة شديدة التعلق، أنتم متعلقين مع بعض. هو كذلك يشعر بتعلق شديد، ممكن يحس برغبة شديدة لإلك، ممكن بحس إنه محتاجك، مو فقط كشخص، حتى جسديا ممكن يحتاجك كإنسان. okay، عم شوف كذلك في رغبة، إذا كنتم مبتعدين عن بعض، في رغبة لإصلاح الأمور، في رغبة لتسوية أمور عالقة بينكم. عم شوفوا لهذا الإنسان كذلك يحمل كثير من الآلام تجاهك أو كثير من الوجع تجاهك. عم شوفوا كأنه شخص متألم من جواته، يشعر بأنه تنقصه بحياته، محتاج لإلك. وكذلك عم شوفه كأنه كانت في مشاكل بيناتكم وخلت العلاقة تنتهي، أو كان في تجريح كلامي أو في تجريح خاص، لأنه عم شوف مكسور القلب. ممكن هذا الابتعاد خلاه ينكسر أكثر وأكثر. okay، عم شوفه كذلك على أنه يريد إرجاع الأمور، يريد إصلاح الأمور. ممكن إذا بيناتكم أطفال وأنتم كنتم متزوجين يريد الصلح ويريد إرجاع الأمور. إذا كذلك كانت علاقة بس علاقة حب، فأنا عم شوفه يريد، يعني عنده نية إنه يرجع العلاقة إلى ما كانت إليه أو أحسن كذلك. عم شوفه لهذا الشخص رح يأخذ خطوة، okay، رح يأخذ خطوة تجاهك، تجاه العلاقة، إنه يصلحها، إنه يعمل خطوة لإصلاح هذه العلاقة. ممكن بده إرجاع علاقة. okay، عم شوف في شعلة، في متقد هذا الإنسان إنه يخلي العلاقة ترجع إلى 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 شغفها الأول، أو ترجع العلاقة من جديد حية. ممكن تتعاملون مع برج الثور أو برج الأسد، أو تتعاملون مع أبراج، عم شوفكن عم تتعاملوا مع أبراج ترابية بشدة أو أبراج مائية. عم تطغى على هذه القراءة الأبراج المائية والترابية. بس عم شوفوا لهذا الإنسان كتير راغب إنه يحسن الوضع، إنه يصلح الأمور. ممكن أنت كشخص عم شوفك لك مدة أنت عم تنتظره لهذا الإنسان، ممكن تكون حتى كذلك 4 سنوات أو حتى 4 أشهر وأنتم مختلفين أو مبتعدين عن بعض. كذلك يظهر على أنه في مدة زمنية طويلة وأنت عم تنتظر هذا الشخص، كأنه أنت مليت، حصل لك يعني كأنه حصل لك مليت أنه هذا الإنسان ممكن ما رح يرجع لي، okay، ممكن ما رح أكون معه. عم شوفكن كذلك تتمنون كل ليلة وكل يوم عم تدعون الله عشان يرجع هذا الإنسان لحياتكن. ممكن عم تجسسوا عليه، عم تطلعوا على صوره، عم تشوفوا حالته، ممكن عم تشوفوا على ال social media شو أخباره، شو الجديد تبعه. يعني عم شوف طاقة مراقبة كتير من ناحيتكن انتو يا أصحاب برج الثور، okay. عم شوف كذلك على أنه ممكن أنت كشخص يا برج الثور محتفظ بكرامتك، عم شوف في احتفاظ للكرامة أو في كرامة عالية جدا. عم شوفك لن تخطو خطوة إلى الأمام مع هذا الإنسان إذا لم يبدي خطوة هو الأول، okay. ممكن هو يعني واخد الأمر بالتمهل. عم شوفك كذلك عندك كرامة كتير عالية، وعم شوفك يعني محتفظ بمشاعرك لإلك بالرغم من أنه في حنين لهذا الإنسان وأنت عم تراقبه لهذا الشخص، وبدك يعني شيء يغير الأمور، أو يعني أو يعني قدر يحصل شيء بالحياة إنه يجمعكم مع بعض، بس ما عم شوفك عم تعبر بمشاعرك لهذا الإنسان. ممكن محتفظ بمشاعرك، ممكن ما عم تبدي الأشياء الخفية تجاه هذا الإنسان، okay. عم شوف كذلك عندك رغبة إنه يكون في زواج. إذا أنت من الأشخاص اللي بعلاقات حب، فأنا عم شوفك في رغبة شديدة وملحة إنه تكون في علاقة زواج، في علاقة ود، في علاقة يعني serious، يعني في علاقة جدية بيناتكم، يعني مختومة بالزواج. لأنه عم شوف نيتك أو الرغبة تبعك يا برج الثور إنه يكون في زواج، okay، في commitment. بس أنا ملاحظ في شيء، في نوع من الغرور بالعلاقة، كأنه أنت يعني واخد الأمور على قلبك ومو بدك يعني إصلاح. كذلك هو يعني واخد الأمر، ما بده يعمل خطوة، okay، لأنه كرامته ما بتسمح له. في غرور أو في نوع من الإيجو كتير عالي بهذه العلاقة. كل واحد عم يحكي أنا مش ممكن أعمل خطوة تجاه هذا الإنسان لأنه هو جرحني وهو كسرني وهو عمل كذا وعمل كذا، وأنا ما رح أعمل خطوة حتى هو يجي يطلب مني السماح. هو بذات الشيء يعني هو عنده نفس ال concept أو نفس المبدأ، عم يشوف على أنه هو اللي مجروح، هو اللي مطعون بقلبه، هو اللي في كسر بقلبه، وانت لازم تصلح الأمور، okay. كذلك عم شوف على أنه دعوة، عندك دعوة للاستشفاء، okay. ممكن هذا العلاقة أخذت كتير منكم وجرحت لكم قلبكم، ممكن هذا هو السبب اللي خلاكم في نوع من الكبر وفي نوع من الإيجو كتير عالي، عشان في كل واحد جرح الآخر وكل واحد عم يشوف الآخر هو اللي غلط، ولهيك انتم مو قادرين أبدا إنه يعني تعملوا خطوة للأمام أو تنجحوا العلاقة أو تصيروا بمستوى كتير عالي، okay، بالعلاقة، لأنه كل واحد عم يشوف الآخر مغلط. لهيك عم يدعوك الورق إنه تتشافوا من كل هذه الآلام. في شيء بقلبك حاول إنه تتشافى، أو ممكن فيك تحكي معه، تقله اللي بقلبك وتقله اللي جرحك تجاه هذا الإنسان، okay. ممكن عم تخفوا مشاعركم وما عم تحكوها لبعض، okay. وإذا حكيتوا مع بعض ممكن تحكوا بكلام جارح أو كلام قاسي، okay، وهذا اللي خلى العلاقة تسوء. كمان هون بيقول لك المسامحة والتعلم، okay، كأنه في بيقول لك بيقلك إنه لازم تعمل إعادة واستشفاء لكل ما هو مضى، okay، وتستفيد من التجارب السيئة اللي عشتها مع هذا الإنسان لتصبح بالمستقبل علاقة جيدة، okay. كأنه دعوة للمسامحة والتعلم من الأخطاء الماضية. إذا عندكم أخطاء بالعلاقة يعني بالماضي، حاولوا إنه تعالجوا الأمور، تعالجوا العلاقة وتتطوروا أكثر، okay، تصلوا إلى مرحلة إنه تنجحوا العلاقة، إنه تطوروا العلاقة، okay، وتتعلموا من الماضي، مش مشاكل الماضي نعيدها هي ذاتها، okay. عم شوف كذلك، عم شوف في كبر، okay، إذا أنت بتنتظر عودة الحبيب بشهر ماي ما عم شوف، okay، بالمستقبل البعيد، عم شوف الإنسان عم يخطي خطوة للأمام لإصلاح الأمر، okay، بس بشهر ماي عم شوف في طاقة غرور، في طاقة مقاومة، هذا الإنسان عم يقاوم مشاعره، هذا الشخص عم بيكبح مشاعره، بيكبح يعني الخطوات اللي رح تأتي للأمام، بيحاول إنه يمسك أعصابه أو يمسك حاله إنه ما يحكي معك، بس عنده رغبة شديدة وملحة إنه يكون معك، okay. كذلك عم شوف مستقبل العلاقة جيد، okay، لأنه ال Eight of Cups اجت مقلوبة، يعني في رجعة وفي عودة بالمستقبل، okay. إذا عم تسأل عن العودة، في عودة، okay. رح أحاول أفتح للعزاب شو الطاقة، okay. عم شوف الحظوظ رح تلعب لعبة معك، عم شوف لأصحاب لعزاب برج الثور، عم شوف الحظوظ بجانبكم، ممكن تلتقوا مع شخص كتير حلاوة، كتير جميل، يتصف بالجمال، يتصف كذلك بالشخصية اللبقة، المتكلم الجميل. ممكن أنتو تتعاملوا مع أبراج مائية. ممكن كذلك عم شوف على أنه هذا الإنسان ممكن يكون من الأبراج المحكومة من كوكب الزهرة، اللي هن مثلكم برج الثور أو برج الميزان. okay، عم شوفك يا برج الثور، بالرغم من أنه في شخص عم يتقدم لإلك أو في خطوة للأمام تجاهك، عم يعمل خطوة تجاهك، عم شوفك أنت شخص مبتعد، كأنه أخذت كتير صفعات على مدى السنين السابقة، أو العلاقات الماضية ما كانت جيدة معك، فأنت حاولت أنه تبتعد عن الشريك أو تبتعد عن العلاقات، لهيك عم شوفك مبتعد أو بطاقة الابتعاد. okay، فعم حسك كأنه في ضبابية أو في عدم رؤية واضحة للعلاقات، كأنه أنت ما بلش، ما صرت تفهم أصلاً كيف عم تمشي العلاقات، أو صرت عم تتساءل هل هو المشكل منك أو المشكل من الشريك الآخر. فعم شوفك مبتعد وما عايز أو مرايد أبداً إنه تدخل بعلاقات، لهيك عم شوفك مبتعد. بس عم شوف إنه في شخص مناسب رح تحصل عليه. okay، ممكن أنت عم تنظر لهذا الإنسان على أنه شخصية مثلاً، كأنه عندك شكوك تجاه هذا الإنسان، أو عم تشوفه على أنه شخصية متلاعبة. ممكن تشوفه شخصية مثلاً، متعددة العلاقات، ولهيك عم شوفك في تهرب أكثر. okay، عم تتهرب من العلاقة أو مو عايز إنه تمشي بالعلاقة لأبعد من المتصور، وعم شوفك بتبتعد عشان أنت عم تشوفه غير صالح لإلك. okay، بس عم شوفه شخص كتير لبق بالكلام، وكتير إنسان رح يعطيك أمل أصلاً بالعلاقات. عم شوفه شخص متلهف إنه يكون معك، وشخص متلهف إنه يكون بأقرب وقت معك. okay، عم شوفوا يعني في رغبة وفي يعني في رغبة شديدة إنه يكون هذا الإنسان حدك، بس ممكن كذلك يكون هذا الإنسان المناسب. okay، عم تطلع كطاقات عندي برج الحوت، عم شوف برج الأسد، عم شوف أبراج مائية بشدة وأبراج ترابية. عم شوف كذلك برج الجدي. هيدي كطاقات عامة أنا هيك عم يطلع عندي. كذلك عم شوف على أنه لأصحاب برج الثور ممكن تجي فرصة كتير ذهبية لإلكن، okay، بهذا الوقت بشهر ماي، كأنه في فرصة أنه في ربح أو في علاقة جميلة جدا، أو مثلا حدا يعني تتعرفوا عليه يحكي لكم أنه بده شراكة مهنية معكم، ويكون هذا الإنسان شخص رح يرفعكم لمستوى عالي، لأنه عم تطلع the star، يعني كأنه في رفعة بهذا الشهر رح تحصل لإلكم، أو رح تلتقوا مع إنسان رح، إذا ما كان حتى علاقات، فأنا عم شوف على أنه ممكن تعمل شراكة مع إنسان تخليك إنسان غني، أو تخليك إنسان في مراتب عليا. okay، عم شوف يعني هالشهر رح يكون شهر جيد بالنسبة لأبراج الثور. طبيعي لأنه هيدا الشهر رح تمرق الشمس من برج الثور، ورح تكون الطاقة كتير قوية وداعمة لبرج الثور. okay، بتمنى لكم كل الخير والمسرات. هيدي كأنه رؤوس أقلام لبرج الثور أو الطاقة العامة بهذا الشهر. بتمنى لكم كل الخير. ما تنسوا تعملوا لي like و subscribe لقناتي.